شكو اخوان؟ طبعا الغيبة طولت كلش هواي، باي غابت كلش. اليوم vlog طبيعي، يعني هيك تسوي vlog على السريع. صار اول ما نشر حلقات، واليوم نفتر بالبايسكل مالنا، اصور لكم هيك، يعني خنتقل، okay، يعني السينما والهاي العطلة مو مهم. المهم هس تحس شلون تشفص انت بالحكي. المهم هسه اشوفكم بايسكل وانا نسوي لي لقطة سينماوية. خنت القضا وياك عمره وحياته، هو النطاك الروح هيجي جزاته، هو النطاك الروح هيجي جزاته. طيب يا اخوان، هسه شو نسوي؟ نروح نشتري من المحل، ناخذ فرة بالبايسكل وتمشون وياي شوي يعني like و subscribe حتى يوصل كل جديد. باع ناس حطوا like واشتراك. ادري فيديو ممل، بس المهم اهم شي شوية نونسكم. شي حسست vlog. المهم نبدأ ال vlog، بسم الله. هنشتري شغلة شغلتين. الله زحمة صار التليفون. مهم فدوالكم شباب، بس انا بدأ على التبديلة هاي مال شيمانو باسك. يا بنا ننطلق، خلنا نمشي على الرصيفة امننا بهاي. يعني ما ادري شلون قاعد انتبه على الكاميرا، ما ادري شلون. مو مهم يا اخوان. شباب الهول هو شوينا، يعني اعذروني. خنت القضايا حمرا حياتي والنطاق الراح يجي جزات. يا الله، بس الشباب نشتري من هذا المحل نطلع، تمام؟ يا والله يا اخي. طيب يا اخوان، اشترينا هاي سفن وكيكة، هاي الكروسون. نروح بالبايسكل هسه ننطلق. وين هسه؟ خلينا ننطلق. اسف شباب، الهواء يزعجكم، هذه مشكلة. يا الله، ننطلق بالبايسكل مال شيمانو. طبعا شباب راح اخر الصوت، يمكن الهواء زعجكم. اشوف بعدين بالفيديو اذا اكو هواء زعجكم راح اخر الصوت والهواء. تمام. يا الله، طاحت العلاقة، سلم لي اذا طاحت. هو احنا وصلنا للبيت، ما بقى شيء، نوقف البايسكل. يا الله، بس نوقف البايسكل هيك، ما رخصتكم شباب طبعا. يعني يا الله، هاي العلاقة هسه خلصت ونشوف. طيب يا اخواتي، انا نزلت البايسكل، هذا هو طبعا مثلا the hell. المهم هذا السيناب كروسو ما ادري طعم الورد ما ادري شنو، مو مهم. وبس وصلنا نهاية ال vlog. لا تنسوا like واشتراك حتى يصل لكم كل جديد. ادري شوي انه الفيديو مو بس عاد يعني مشوها وبس. Peace.